اي، سبونج بوب احسن مني، تطور، صار عنده عضلات، صح زعطوط بس. okay، انا موافق. جاني message قال لي: راغب، خلينا نسألك وجاوبني. okay، سألوني اجاوبكم، ما عندي شي. لا، مو هيجي، ما منكم. هاي لانه مو اول من بلش شوكت تتزوج، بعد تسألوني كم سؤال وراح انه اجاوبكم. اذا افكر اتزوج، انه انا عندي شروط ويا البنية اللي اتزوج، شروطي انه اذا توافق عليهم اي اتزوج، اذا ما توافق لا، ما اتزوج. اول شرط انه طلعة يومية ماكو، البيت اهلي ترحين يومية ماكو، عشا يومية من برا ماكو، يعني سفر يجيب وياك وتراجع، ملابس يومية ماكو، طلعة يومية ماكو، جايبت لي ملابس يومية ماكو، رايحة لبيت صديقتي ماكو، عرس صديقتي ماكو، جبت شي من النت ماكو، تفتحين فيسبوك يومية ماكو، سناب شات بالاخص ماكو، تخابرين امك 4 ساعات 5 ماكو، اختك مشتاقة لها ماكو، تفتحين كاميرا ماكو، ماكو، كلشي ماكو. عيد ميلاد زواجنا ماكو، انسي كيكة وهاي سوالف مفاجآت ماكو، عيد ميلادك ماكو، عيد ميلادي خرا ماكو، كلشي ماكو. غيرة من صديقاتك تبطليها اصلا ماكو، تجين وتقولي لي: باع صديقتي وين طالعة، وين مسوي عيد ميلادي، ايش مشتري ملابس، ماكو. خلي ببالكم شغلة واحدة، انه ما زوج بنية مرحلة اولى طالبة كلية تقضي 4 سنين براسي، ملابس يومية جديدة، تتخرج وتيجي موظفة. خلي ببالكم شغلة واحدة، انه ما زوج بنية مرحلة اولى طالبة كلية تقضي 4 سنين براسي، ملابس يومية جديدة، تتخرج وتيجي موظفة. وسالفة الخطار همينة ماكو، ماكو يومية جاي خطار، بالسنة مرة واحدة يجي، ويجي نص ساعة، احسب له نص ساعة يجي، حتى غدا هم يتغدى. تشتاقين لأمك احنا نروح لها، نبقى يوم، اسبوع، اسبوعين، okay عادي. هم يجون هنا لا، ما عندي هاي السالفة. جاي العرس ما اقبل چرچف ويجون قرايبي يخشمونه بچرچف وبلحاف باستكاين ماي، لا، ورقة وفوق، ورقة وفوق. واول شهرين ما طلعين من البيت، ايش قد ما يجونا خطار الم فلوس العرس، ايش قد صارف المهم من الخطار يلا طلعين، غير هذا الحكي ما عندي. وقرايبي الفقورة اللي يجون ياكلون يطلعون من البيت يحجون علي، ذولي تزيهم القائمة، اصلا ما يوصلون للبيت، okay. وللعلم اموت من البنية اللي تحب الذهب، احب البنية اللي تحب سوالف الشنابور، تحب هاي ام الربع ام الخمس. واكيد اموت على البنية اللي جاية من بيت اهله وجايبة ذهب وياها. رزق هذا، ما طرده، يصير اطرده؟ رزق، جايبة رزق وياها، يصير اطرده؟ اصلا اموت على صدق. ومو تجيني وحدة ورا سنتين ثلاثة تطلع بيها مرض وتقول والله هذا وراثي، اطلقك انا على ابوك لا ابوك. احب وحدة تورث عماير، بيوت. احنا الفقر والينا، احنا الفقر ما كنا، تجين انت فوقها تبين مرضك علينا، والله شنو وراثة من اجدادي، خرب.